بسم الله الرحمن الرحيم. رياض، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، بغيت نتقاسم معكم هذه الحصيلة. اللهم بارك، اللهم بارك، الله يقوي الخير. Toujours مع les leurres اكامي بيضة مفلاشية بالاخضر، وهذه البيضة فيها سماقة في الجنب، yeux rouges. من عند خونا ماسي. ما شاء الله، ما شاء الله، اللهم زيد وبارك، اللهم زيد وبارك. الله يخلينا الاكامي، fidèle pour اكامي.